بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم ابو علي الصايغ من اتحاد منتجي الطيور الناطقه بالكويت. اليوم عندنا تسليم الكاسكو حق هديل المصري، ونقول لها الف مبروك من انتاج الاتحاد. ان شاء الله باكر راح يروحون حق اخونا ابو عبد الله مندني عشان تقليم مجانا، تقليم الاظافر والجنحان واخذ الوزن عنده. ومبروك يا هديل، مبروك ان شاء الله، الله يحفظك.